جماعة دلوقتي أنا قررت إن أنا آخد محمد أخويا في حضني وأحاول أصلح كل اللي حصل قدامكم، وأنا مسامحه على أي حاجة هو كان عاملها فيا، أي حاجة كبيرة أو صغيرة أنا مسامحه. وأنا دلوقتي مسافر رايح الإمارات علشان أعتذر له، وفي نفس الوقت برضه أطلب منه إنه يسامحني. فبتمنى إن هو يشوف الستوري دي، والستوري ده بينزل في نفس اللحظة اللي أنا فيها، يعني مش فيديو متسجل. وأنا دلوقتي طالع على المطار، وان شاء الله اي ستوري هينزل هيبقى في نفس اللحظه، واي حاجه هتحصل عكس اللي انا بعمله ده فتاكدوا ان هو من الشيطان. فانا دلوقتي طالع على المطار وهتابع معاكم لحظه بلحظه اللي هيجرى، لان زي ما اتخاصمنا على العام لازم نتصالح على العام. دلوقتي انا اتحركت، وعلشان بس تبقوا عارفين مفيش اي بني ادم على الارض يعرف ان اللي انا بعمله ده انا بعمله فجاه. خرجت من البيت فجاه، حجزت طيران فجاه، حتى وفاء نفسها ما تعرفش، ابويا ما يعرفش، امي معايا في البيت ما تعرفش، حسن ونهال نزلوا الصبح راحوا اسطنبول بيتفسحوا ما يعرفوش. مفيش اي حد يعرف اللي انا بعمله ده، وبعمله وانا مقتنع تماما ان اللي انا هعمله ده هو الصح، لان كفايه. والاخطاء اللي حصلت مني او من محمد او من اي حد كفايه لغايه كده. فانا قلت لازم انا اخد المبادره، وبحكم ان انا الكبير مش عيب ان الواحد يعتذر، انا مش عيب ابدا ان انا اعتذر. فانا دلوقتي يا جماعه زي ما وعدتكم، انا حالا دلوقتي اتحركت وطالع على المطار، واي حاجه هعملها هشارككم بيها ستوري لحظه بلحظه. وكمان الاستوريهات دي كلها اللي عايز ياخدها، مش هيبقى عليها اي حقوق طبع ونشر. اخيرا وبعد طول انتظار صلح حمدي ومحمد حوارات. حمدي عرف غلطته وقال انا رايح اصلح غلطتي، ورايح دلوقتي اركب ورايح المطار عشان يصالح محمد اخوه. برافو عليك يا حمدي عشان عملت كده، لان محمد ما يستاهلش منك كده، لان محمد صاحبك واخوك وكل حاجة بالنسبة لك، هو كان بيقضي لك كل حاجاتك. وحمدي بصراحة هو بدأ بالمشاكل وهينهي المشاكل. برافو عليه، وبعد طول انتظار كنا منتظرينك يا حمدي ان انت تصالح اخوك في السبوع بتاع مسك وتتجمعوا كلكم وتبقى اسبوع جميل جدا. بس كده احلى، مش مشكلة، المهم تروح تصالح اخوك، وانت بدأت بالصلح وكده انت بينت لنا ان انت كويس وبتحب اخوك ومش بتحب تتخاصم معاه. وطبعا محمد حمدي قال انا هركب اهوت واروح المطار عشان اروح الامارات اصالح محمد اخوي، وزي ما اتخاصمنا على العام هنتصالح على العام. وقال لمحمد يا رب لو سمحت الستوري ده تكلمني. محمد سمع الستوري وقال له ايه فك البلوك يا حمدي عشان ايه اقدر اتواصل معاك واعرفك مكان البيت ونتقابل وتشرف في بيت اخوك يا حبيبي، وانت على راسي واحنا اخوات مفيش اي حاجة خالص. وكده احنا يا جماعة اللي احنا كنا منتظرينه حصل، كان نفسنا ان هما يتصالحوا، والحمد لله ان هو اللي هما اتصالحوا. واخيرا حمدي اتجمع مع محمد، وان شاء الله هيلم شمل الاسرة كلها ان شاء الله. وكنت متوقعة منك يا حمدي ان انت تعمل كده، بس الوقت جميل جدا وجاي كمان. فاكرين يا جماعة الفيديو اللي هو كان قال فيه استنوا يوم 15/5 وشوفوا لو جه 15/5 يوم 15/5 شوفوا اتابي بقى يوم 15/5 ده ان هو زعلان مع اخوه. 15/5 هيروح يعملوا مفاجأة يوم عيد جوازهم، ويروح لهم الامارات ويحاول يصالحهم، وهيجيب لهم هدية جميلة جدا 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 جدا. افرح يا آلاء، افرح يا محمد، انتوا خلاص كده ربنا نصركم وخلاص. هتبقوا كلكم عيلة واحدة، والكل هيتصالح والكل هيبقى مبسوط. وحسن جاب لمسك بتاع هدية المولود، جاب لها حلق ذهب وجاب لها شوية شخاشيخ كده. و حمدي بقى هيروح يصالح اخوه
انا يا جماعه مش عارفه اتكلم من كتر فرحتي، بجد يعني مش عارفه اتكلم ازاي. انا فرحانه جدا جدا لان انا بحب العيله ديت جدا، بحبهم مع بعض، مش بحبهم يكونوا متفرقين عن بعض. وحمدي دلوقتي قدر يروح يجمع اخواته ويتصالحوا والكل يبقى مبسوط، لان الحاج جابر طول عمره مربي اولاده ان هما يكونوا ايد واحده، مفيش فيهم خلافات ولا اي حاجه، وان شاء الله هما ايد واحده ومش هيتفرقوا تاني. وكان سوء تفاهم وكلام شيطان على رأي حمدي لما قالك اللي حصل ده كله كلام شيطان. بس هما دلوقتي رجعوا لبعض ان شاء الله، واستنتظروا المفاجآت اللي جايه ان شاء الله. محمد كان بيقول لكم يا جماعه في مفاجأة كبيره جدا جدا انا مستنيها، انتظروا المفاجأة. وديت المفاجأة بتاعة محمد اللي كان بيقول لنا عليها، وحمدي كان بيقول لنا عليها يوم 15/5، وان شاء الله هتبقى احنا مفاجأة، واحنا منتظرين نشوفوا اللقاء الجامد بين حمدي ومحمد. واخيرا اخيرا اخيرا الصلح بان، والحاجة سعدية ولا الحاجة سوسو اللي ام محمود عدت الحدود هتقابل آلاء وتعتذر لها وتقول لها انت بنتي وما تزعليش مني يا آلاء، وكل اللي حصل ده كله كلام شيطان وما كانش ينفع. ونهال وحسن طبعا هما لايقين على بعض جدا، وهيصالحوا آلاء ومحمد هما كمان لانهم ما غلطوش في بعض ولا حد كان كله يا جماعة سوء تفاهم بين العيلة، والعيلة دي عمر ما حد يقدر يخش بينهم ولا يوقعهم ولا يفرقهم عن بعض. وإن شاء الله هم هيتجمعوا كلك مع بعض. وحمدي فاكرين يا جماعة حمدي كان بيحط جوازات السفر بتاعته كلها في الشنطة ويقول تتوقعوا في الفيديو ده ايه؟ انا اتوقع يا جماعة ان هما بعد ما يخلصوا الامتحانات بتاعة الاولاد وحسن ونهال هما معاهم في تركيا والحاجة سوسو هينزلوا كلك ان شاء الله، هيروحوا على الامارات وبعد الامارات هيروحوا مصر يتجمعوا كلك ان شاء الله، ويتجمعوا في العيد الكبير وهيذبحوا الأضحية كلك مع بعض عشان تبقى لمة العيلة بحاجة جميلة وحاجة تحفة. فاكرين لما كان بيقول اللي هي في فيديو كمان السبوع بتاع مسك اللي هيقول انا عايز من السبوع ده انا هوصله لحد بيته في مصر، وهم هينزلوا وهيوزعوا السبوع وهيوزعوا الحاجات اللي هم كانوا بيقولوا عليها. وكده يا جماعة احنا خلاص خلصت الحكاية وخلصت الحوارات، واخيرا صالحوا محمد وحمدي